لما نجد أن أموالنا توجه لدعم مثلا أمور أخرى بغض النظر عن مسمياتها، في حين هذه الأموال نصها أو ربعها لو وجهت إلى سوريا إلى الجيش الحر لانتصر الجيش الحر من زمان. اليوم في تقصير يا جماعة. احنا إذا ما نتناصح وما يعني نوجه اللوم ونتحاسب، لأن لنا حساب كل واحد مع رب العالمين. هذه شيء لابد منه. ولكن هناك أيضا سنن في الكون في الدول، إن الله يزيل دولة الظلم ولو كانت مسلمة، ويبقي دولة العدل ولو كانت كافرة. وهذه سنة من سنن يعني الله سبحانه وتعالى. أي دولة تبتدي تأخذ يعني خط الظلم وخط الجور وخط الاعتداء، الله سبحانه وتعالى يزيلها. وهذه من سنن الكون اللي لاحظها، يعني يقرأ التاريخ يشوف أن مشاهد التاريخ تتكرر، ولكن المتعظين قليلين للأسف. يعني أتعتقدون بمشاركتكم مشاركة بعض الحكام الظلمة في جريمة الانقلاب في مصر سوف يفلتون من عقاب الله؟ لا والله، أقسم بالله لن يفلتوا من عقاب الله في الدنيا قبل الآخرة. لن يفلتوا من عقاب الله في الدنيا قبل الآخرة.